في جادة شفيق الوزان قرب قاعدة بيروت البحرية، حضر رجال الدولة من جديد لإحياء الذكرى الرابعة والسبعين لاستقلال لبنان عن الانتداب الفرنسي. الدولة المستعمرة باتت الأم الحنون بعد الاستقلال. ولأن حسن الضيافة من شيم لبنان، بادلت الدولة المستقلة حنان المستعمر بإطلاق أسماء الحكام الفرنسيين على شوارع المدينة. على أن المفارقة وفي ذكرى الاستقلال تكمن في ضرورة سلوك طرقات فرنسية للوصول إلى ساحة الاحتفال بالاستقلال عنها. للوصول إلى جادة شفيق الوزان وقاعدة بيروت البحرية يمكن اختيار أكثر من طريق فرنسي يمكن سلوك طريق كليمونسو وهو الشارع المسمى نسبة الى رئيس الوزراء الفرنسي جورج كليمونسو الذي اشرف على تطبيق اتفاقيه سايكس بيكو بعد انتهاء الحرب العالميه الاولى او شارع غورو نسبه الى الجنرال الفرنسي اونري غورو اول مفوض سامي ارسل لتثبيت حكم الانتداب انشا دوله لبنان الكبير عام 20 واستعاد العاصمه السوريه دمشق مطلقا عبارته الشهيره ها قد عدنا يا صلاح الدين بعض رجالات الدولة سلكوا على الأرجح طريق دوغول نسبة إلى الرئيس الفرنسي شارل دوغول الذي كان قائدا للعمليات العسكرية في لبنان في ثلاثينيات القرن الماضي شارع ويغان هو أحد الخيارات أيضا والشارع هو نسبة إلى الجنرال الفرنسي ماكسيم ويغان الذي عين قائدا للقوات المسلحة في المشرق لضمان استقرار الانتداب في سوريا ولبنان عام 23 يبقى الطريق الجوي الذي سلكه رئيس الحكومة سعد الحريري من قصر الإليزي إلى جادة الاستقلال بعد ثمانية عشر يوما من الغياب الملتبس وقبل يوم من الذكرى أكبر دلالة على أن الطريق إلى لبنان لا تزال معبدة بالنيات الفرنسية للوصول إلى ساحة الاحتفال بعيد الاستقلال علينا أن نسلك شوارع وزواريب وأزقة تمجد الانتداب لا باس طالما ان الطرق كلها تؤدي الى لبنان ولو على قاعده ان الضد يظهر حسنه الضد ادم شمس الدين قناه جديد